Voilà, donc on va la deuxième fonction تاعي f2, donc f2 est là, f2, voilà, donc on a f1, d'accord, donc f2. bon حنا اش درت هنا عاودت غير كتبت لا فونكسيون تاعي ولا غير درت لا كوميطاسيون بين هادو زوج معناتها هذا رديته هنا وهذا هنا هذا مكان دونك هنا بي بلس سي هي لا بي كومبليمون بلس سي رديتها هنا و ا بلس سي كومبليمون رديتها هنا داكور علاه باسكو جي روماركي بي بلس سي بي كومبليمون بلس سي نجم ندير لا ريدكسيون تاعهم رابيدمون شوفوا مليح راهي عندي على شكل بي بلس سي فوا بي كومبليمون بلس سي نجبد في سي فاكتور كوليكتيف تبقى لي لداخل بي فوا بي كومبليمون دوك هنا تعطيك زيرو دوك هنايا هادي تعطيك سي علاه باسكو تولي لك سي بلس دوك هادي تولي لك سي بلس بي كومبليمون داكور فوا باسكو جبدت السي فاكتور كوليكتيف فوا ا بلس سي كومبليمون وهادي تعطيك السي وهادي تعطيك سي فوا ا بلس سي كومبليمون ننشر دروك السي تولي لي سي ا دوك اف 2 تولي لي ا فوا سي داكور زائد سي في سي كومبليمون تعطيك زيرو دوك الريزولتا تاعي هي ا سي هذا مال باسكو اكثر من هادشي ما نجمش نسامبليفيها توجور دو لا ميم فاصون نجي هنايا نعمر دونك 4 0 4 1 2 0 2 1 هذا 0 1 0 1 0 1 0 1 فوالا دونك انا عندي ا سي توجور مينتر نحوس انا على وين تكون الا فيها 1 والسي فيها 1 ها لا A1 C1 كاينه هادي A1 C1 كاينه هادي الاخرين كاع فيهم دي زيرو فوالا ها راني كملت مع لا طاب دو فيريتي نروح ميتنون للشيما لوجيك الشيما لوجيك سي سامبل مادام عندي انا غير A C نرسم معليش نرسم انا ثلاثة A B و C عندي A فوا C وها الاف دو تاعي هذا مكان réécrire avec le NAND ou NOR, c'est très facile, d'accord. Donc le F2 هي A C, نديرها deux compléments, tous les A complément plus C complément, le tout complément, هذه النور, d'accord, tout simplement. Voilà, en utilisant la de Morgan, هاشا ولت لي, هلا على شكل نور. الناند, بون نعطيكم عفسة سهلة في الناند, دوك تكتبوها F2 تساوي AC زائد AC معناتها هنايا ديبليكيت هنايا درت استعملت التيورام تاع ليدونتيتي داكور دونك AC بلس AC وتساوي ندير دو كومبليمون تولي لي AC كومبليمون فوا AC كومبليمون لو تو كومبليمون ورانا تحصلنا على النان Voilà, donc rejoins maintenant la partie numéro 2 de l'exercice numéro 3. Tenina, on a deux fonctions, d'accord. Donc fonction f1, fonction f2. On a sous forme canonique. Remarquons bien, les sous forme canonique. Donc f1, les variables a, b, c est égal à la somme 2, 3, 4. Ou la r 2, 3, 4, 5. C'est la forme réduite. C'est l'écriture pardon réduite de la première forme canonique. C'est la première forme canonique. D'accord. Donc elle trouver la troisième et la quatrième. Donc la première et la deuxième نجمو نكتبوهم de la forme réduite كيما هذه la forme réduite تاع la première وهذه la forme réduite تاع la deuxième. D'accord. Mais la troisième ou la quatrième on peut pas معناتها لازم لي نكتبهم بدلالة les variables. Donc كيما هنا نكتب directement. Donc معليش حنا غادي نخرج غير هنا شويه باسكو باش لا فونكسيون تاعي باش يقدني البلاص. Donc f1 تساوي donc نكتب 2 en binaire sur 3 bits, parce que 3 variables, donc 3 bits, il y a 1, 0, pardon, 0, 1, 0. Le 3 il y a 0, 1, 1. Le 4 il y a 1, 0, 0. Le 5 il y a 1, 0, 1. D'accord. Voilà. Donc, on a غادي نكتب. نعرفوا حنا بلي la deuxième, la troisième pardon, il y a la première deux compléments. D'accord. Donc, le deuxième complément نجز باش تولي لي sous forme produit produit de somme, d'accord. Somme de produit, pardon, somme de produit. Donc il y a 0, 1, 0, معناتها A complément, B, C complément. نكتب هكا A, B, C fois A, B, C fois A,
بي سي فوا أ بي سي. دوك هنا عندي 4 بروميير دوزيام تروازيام كاتريام. دروك نبدا ندير في لي كومبليمون تاعي. كيما هنا عندي 2 0 1 0 معناتها كومبليمون ماشي كومبليمون كومبليمون ها باسكو 0 يقابله الكومبليمون والان يقابله با دو كومبليمون. الزوج 0 1 1 معناتها كومبليمون في الاول. بعد هنا 1 0 0 معناتها 1 كومبليمون في الزوج وفي الثالث. والرابع 1 0 1 معناتها كومبليمون في الوسطاني بهذا الشكل. ياكو بيان سور ندير كومبليمون فوق شاك تيرم باسكو راني في لا تروازيام فورم كانونيك. سونز اوبليي معليش انا غادي ندير هذا هنايا سونز اوبليي لو غران كومبليمون. فوالا دونك هذه لا تروازيام اف 1 تساوي. نعاود نكتبها بنفس الطريقه. شوفوا لي غير هنا غادي ندير هنا وتساوي بي نكتبها بون. هذه نورمالمون نتوما تكتبوها في البرويون معليش حنا نكتبوها هنايا. كون نكتب هنا بي شا تساوي بي دونك 2 3 4 5 لي نومبر كاع لي نومبر اللي تنجم تديهم فونكسيون بداله 3 فاريابل هما 8 تاع لي فالور هما 0 1 2 3 4 5 حتى ل 7. وحنا نعرفوا لا رولاسيون بين لا بروميير ولا دوزيام انه لي شيفر اللي يخرجوا في لا بروميير جامي يعاودوا اكزيستو في لا دوزيام. معناتها الا كانت هنا 2 3 و 4 و 5 هنا غادي يكونوا لي زوتر نومبر اللي يختلفوا على 2 3 و 4 و 5 محصورين بين الزيرو و 7. دوك عندكم الزيرو عندكم ال1 دوري كاين هنا 3 و 4 و 5 وعندكم ال6 وعندكم ال7. الزيرو هي 0 0 0 ال1 هي 0 0 1 ال6 هي 1 1 0 وال7 هي 1 1 1. بيان سور انت كي تخدم بلا دوزيام فورم كانونيك معناتها تخدم باللي ماكس تيرم. دوك تولي لك هنايا ا بلس بي بلس سي بلس A plus B plus C plus A plus C A plus B plus C. بون هنا عندي 4 دوك نخرج 4 ايوا نبدا نخدم داكوغ. دوك معليش فوالا دوك عندي هنايا 0 0 0 حنا نعرفو بلي في لي ماكستير الزيرو يقابله با دو كومبليمون والان يقابله الكومبليمون. كيما مثلا هنا كي نلقى ان دير كومبليمون كيما الاولى 0 0 0 ونخليهم كيما راهم 0 0 1 معناتها با دو كومبليمون با دو كومبليمون هنا ندير كومبليمون. هنا عندي 1 1 0 معناتها لي دو بروميي فيهم الكومبليمون وهنا عندي 1 1 معناتها كاع فيهم كومبليمون. ها بيان سور عندي كومبليمون فوق شاك تيرم وبلا ما ننسى لو كومبليمون جلوبال. وهذه هي لا كاتريام فورم كانونيك. ميتنو كيفاش نعمر لا طاب دو كارنون ابارتير دون فورم كانونيك. حنا كي نرسمو لا طاب دو فيريتي تاعي لا طاب دو كارنون تاعي ما ننسوش باللي راهي مرقمه بهذا الشكل 0 1 2 3 4 5 6 7. علاه باسكو هنايا 1 1 1 هي 7 0 0 0 هي 0 0 1 0 هي 2 0 1 1 هي 3 داكوغ. بعد تشدي ساهله تقبض هادو لي شيفر كيما هنا راك تخدم بليمينتال معناتها لا بريمير فورم كانونيك. دوك في كل شيفر يقابله 1 1 دونك تجي عند 2 تحط ال 1 تروح عند ال 4 تحط ال 1 تروح عند ال 5 تحط ال 1 وتروحوا عند وين معليش 2 و 3 تري بيان وهنا نحط ال 1 بيان سور لي يبقوا نحطو فيهم دي زيرو. فوالا دوك انا باش نسامبليفي الروغروبي دوك ندير لو روغروبمون روغروبي لي 1 ولا لي زيرو مي هاد باسكو راكم تشوفوا بلي يعطيكم ايدونتيك. دونك اف 1 تساوي دوك هنايا اللي ما يتغيروش في الاسطر مع اللي ما يتغيروش في الاعمده. دوك هنايا عندكم الا هنا عندكم البي كومبليمون دوك هنا تعطيكم ا بي كومبليمون بلس وهذه تعطيكم ا كومبليمون بي ا كومبليمون بي وتساوي بيان سور هنايا لا طاب دو لانكونفينيون تاع كارنو انه الاكسكلوزيف ما يديش بعين الاعتبار معناتها يعطيك غير سون دو برودوي ولا برودوي دو سون يستعمل فيه غير لا سوم والبرودوي ما يستعملش فيه الاكسكلوزيف وكاع داكور. سي بور سا نتايا تزيد اون بتيت ايطاب الجبريكمون باش ترده بالاكسكلوزيف باسكو راكم تروماركو بلي هذه تعطيكم ا اكسكلوزيف بي. فوالا دونك هذه هي لا فورم سامبليفي داكور تاع لا بروميير
فونكسيون. نروحو لا دوزيام بنفس الطريقة نخدموها رابيدمون. دوك هنا تاني غتعطيكم F1 تساوي A B C plus fois A B C fois A B C fois A B C. داكوغ. بيان سور هنا برودوي تاع هادو و الار تاع دوك 0 1 2 3 4 5 6 معناتها الار 1 2 1 3 4 5 4 6. الان هي 0 0 1 الطوا هي 0 11 الكات هي 1 0 0 والان 6 هي 1 1 0. داكوغ. انت اش دير دروك كيما الاولى 0 0 1 معناتها كومبليمون كومبليمون با دو كومبليمون. 0 1 1 معناتها با دو كومبليمون هادو زوج نخليهم كيما راهم. الان 0 0 1 1 0. بيان سور كومبليمون فوق chaque terme comme ça, complément pour chaque terme, sans oublier le grand complément. Ou hadi c'est la troisième. F1 est égal donc A plus B plus C plus A plus B plus C plus A plus B plus C plus A plus B plus C. D'accord. عندي 0 اللي هو 0 0 0 0 1 0 1 0 1 1 1 1. دونك هنايا 0 تقابله مكانش. دونك هنايا نخليهم كيما راهم. هنا الكومبليمون في الوسطاني، هنا كومبليمون في الطرفانيين، وهنا كومبليمون فوق هم كاع ثلاثة. بيان سور عندي كومبليمون فوق شاك تيرم، بعدا ان كومبليمون جلوبال، وهذه سي لا كاتريام فورم كانونيك. فوالا كانت هذه بالنسبة كيفاش جبت لا فورم كانونيك. راكم تشوفوا بلي سي سامبل، سي فريمون تري سامبل. نروح ماتنون لا طاب دو كارنو. راهم عندي لي شيفر. دونك هنا عندي 0 1 2 3 4 5 6 و 7. نبدا نعمر. دوك عندي تبغي تعمروا بالاول والزوج. هنا تعمروا زيروات، هنا تعمروا دي ما يهمش. دوك معليش حنا عمرنا هنا لي نوريكم هنا كيفاش نعمر الزيروات. كيما انا عندي نخدم بالبرودوي 200 معناتها غادي نخدم بلي ماكستير. دوك نحوس على الزيرو والدو والسانك والسات نحط فيهم زيرويات. دوك الزيرو نحط فيها زيرو، الدو نحط فيها زيرو، السانك نحط فيها زيرو، والسات نحط فيها زيرو، الاخرين نحط فيهم دي ان. دوك معليش انا غادي نستعمل الزيرويات داكوغ باش ندير لا سامبليفيكاسيون. دوك اف 2 ايت ايغال. دوك شوفوا مليح اللي ما يتغيرش في الاسطور مع اللي ما يتغيرش في العمود. شاولا حرجوا روحكم تخدم بلي ماكستير. سي بور سا غادي نخدم بالبرودوي دو سوم معناتها الداخل في بين الفاريابل كاين سوم، بين التيرم والتيرم كاين برودوي. دوك كيما هنا اش تعطيك؟ هنا تعطيك ا كومبليمون زائد سي كومبليمون. دوك هنا ا كومبليمون داكوغ زائد سي كومبليمون. هذا برومي تيرم. الدوزيام تيرم فوا اللي ما تغيرش هنا ا زائد سي، ا زائد سي. بيان سور راكم تلاحظوا هنايا هذه العباره تفكركم بالاو اكسكلوزيف، باسكو الاو اكسكلوزيف عنده عده كتابات. من بين هذوك الكتابات هو ا كومبليمون بلس سي كومبليمون في ا بلس سي يعطيك ا او اكسكلوزيف سي. داكوغ. فوالا هذه سي لا دوزيام la deuxième question, la simplification par la table de cartes. Voilà, donc هذه بالنسبة la deuxième partie. نروح maintenant la dernière partie من l'exercice numéro 2 ونكلوتيرو بها la solution تاع l'examen تاعنا. عطاوني هنا une table de cartes واجدة، عطاوني une fonction d'accord، وقال لك effectuer la simplification. حنا باش نافيكتوي لازم لي نعمر toujours de la même façon. روماركو مليح كيما عندك a plus b plus c fois b plus d. غادي نستعملوا لي ماكستير نبداو نعمروا معناتها لو تيرم الاول من اجله نحط زيرويات، لو تيرم الزوج من اجله نحط زيرويات. داكوغ. انتبهوا مليح كيما هنايا عندكم ا بلس بي بلس سي، نحوس على ا 0 بي 0 سي 0. نحوس في لاطاب تاعي لي كاز الخانات اللي فيها ا يساوي صفر، بي يساوي صفر، وسي يساوي صفر. ها كيما هنايا 0 0 سي 0 هاي الخانه الاولى وهاي الخانه الثانيه. معناتها عندكم زوج تاع الخانات. معناتها هاد لو تيرم فيه دو كاس،
هادي مع هادي. دوك هنا تحط 0 وهنا تحط 0. Voilà, donc je vais utiliser les max termes, d'accord, parce que la fonction déjà elle est écrite sous forme de max terme. Je vais chercher pour chaque valeur de a, b, c est égal à 0 إلا كانت sans complément وإلا كان فيها الكومبليمون نحوس على الأ. كما أنا عندي a, b, c معناتها نحوس على a est égal à 0, b est égal à 0 و c est égal à 0. Donc هنا غادي تشوفوا بلي عندي هادو دو كاس، معناتها chaque case correspond aux valeurs اللي لقيناهم في الأ والبي والسي نحط فيها 0 باسكو نخدم بلي ماكس تيرم. فوالا دوك هنا عندي 0 وهنا عندي 0 باسكو ا بي 0 0 0 هاهي لا وحده 0 0 0 هاهي لا زوج. نروح للدوزيام، عندكم بي بلس دي معناتها بي تيغال 0 و دي تيغال 0. دوك نشرشي على لي كاز. دوك بي تيغال 0 عندي هادي مع هادي هاهي الاولى، بي 0 دي 0 هاهي لا الزوجه. دوك نحط هنايا 0 بي 0 دي 0 هاهي لا الثالثه و بي 0 دي 0 هاهي لا الرابعه. فوالا دوك يخرجوا لي 4 تاع لي 0 داكور، هنا وحده وهنا وهنا داكور. فوالا دوك مادام كملنا مع لي ماكسير معناتها اللي يبقوا لنا الاخرين فيهم دي 1. دوك هنا كاع يخرجوا لنا فيهم دي 1. فوالا نعمر هنا دي 1 باسكو صاي كملت مع لي زوتر ماكسير. دوك شنو ندير انا؟ ندير لو ريغروبمون. بيان سور لا كيسيون انتبهوا مليح، لا كيسيون قال لك سو فون سوم دو برودوي، معناتها في هذه الحاله ما غاديش نخيروا، معناتها ما نخيرش الا ريغروبي لي زيرو ولا ريغروبي لي 1. لا راه مفرضوا علينا قال لك السوم دو برودوي معناتها لازم تريغروبي لي 1 باسكو لي 1 هما اللي يعطوك السوم دو برودوي. دوك ريغروبي لي 1 وبيان سور ريغروبمون لازم يكون كيما قرينا في الكور لازم تدي دي كاز ادجاسونت ولازم يكون لو بلو لو غران نومبر دي 1 او لا دي 0 على الانتيريور. كيما هنايا عندي 8 لازم ريغروبي 8 كيما هنا راكم تشوفوا عندي لا بوسيبيليتي باش ريغروبي 8 اونصومبل. هنايا ريغروبي 4 اونصومبل كوم سا داكور، وعندي هادو 4 اونصومبل فوالا داكور. فوالا معناتها ما لازمش نخلي ان سون ريغروبمون، لازم كاع يدخلوا في الريغروبمون. دونك نجبد لا فونكسيون تاعي كيما هذه الاولى اش تعطيني. دونك لا لانترسيكسيون بين لي لين مع لي كولون. دوك اللي ما تغيرش هنا هو البي، اللي ما يتغيرش هنا كلشي يتغير. دوك هنا تعطيكم البي بلس. نروح للدوزيام، هذه اش تعطيكم سي دي اللي ما هنا كاع تغيروا. دوك هنا بلس سي دي بلس هادو 4. دوك الانترسيكسيون مع هادو زوج مع هادو زوج. دوك هنا اللي ما يتغيرش هو الأ، اللي ما يتغيرش هنا هو الدي. دوك بلس أ دي داكور. فوالا دوك هذه هي لا فونكسيون سامبليفيي اون اوتيليزون لا سوم دي برودوي. هنا قال لك اعطيني لا ريبريزونطاسيون، représenter la fonction par un logigramme en utilisant que les portes non et maintenant, puis un logigramme en utilisant que les portes non ou. معناتها هنا غادي نستعمل دو داكور، نستعمل دو لوجيغرام. دونك انا غادي نسيباري هنا هكا. دونك لو بروميي غادي نكتب هكا نستعمل الناند، وفي الزوج غادي نستعمل النور. فوالا دونك حنا باش نستعملوا الناند والنور معليش انا غادي نكتب هنا. دونك هنا جو في écrire لي فونكسيون تاعي. دونك كيما الاولى غادي نستعملوا لا سوم لو برودوي دو سوم. دونك اس تساوي A plus B plus C complément plus B plus D complément le tout complément. هذه النور والناند نستعمل دي. دونك كيما هنايا باش نخرج الناند ندير بي فوا بي. دونك الاس تساوي بي بي كومبليمون فوا سي دي كومبليمون فوا ا دي كومبليمون لو تو كومبليمون. غادي تقولي علاه استاذ درت هنايا بي بي باسكو كون ندير بي وحدها تولي لي بي كومبليمون، والبي كومبليمون نستعمل فيها هذا السيمبول، وحنا قال لك ما ليقش تستعمل دوطر سيمبول ابار الناند ولا النور. سي بور سا حنا نعرفوا بلي البي تساوي بي فوا بي و بي كومبليمون هي بي فوا بي لو تو كومبليمون. هذا ما كان. فوالا دوك نبدا نخدم
دوك الناند غادي نستعمل هذه، دوك هذه النور الناند. دوك هنايا باش نرسم الناند نستعمل هذه، باش نرسم النور نستعمل هذا مكان. فوالا دوك هنا عندي 4 تعليلين، دوك A B C D داكور. دوك هنا عندكم B fois B بعدها C D le tout complément C D complément بعدها A D complément بعدها A D complément bien sûr كاع هادو يدخلوا في الكومبليمون. هالا الاس باردون، هالا الاس بدلالة الناند. بدلالة النور نستعمل هذه. دوك تاني هنايا عندي 4 تعليلين A B C D. دوك A plus B plus C A B C داكور. وهنا عندك B plus D B plus D فوالا. وهذا الاس تاعي بدلالة النور. معناتها هنايا en utilisant la première fonction pardon la deuxième تاع الناند هايله représentation هنايا la représentation par un logogramme. la deuxième استعملت النور هايله la représentation تاعها. فوالا دونك كانت هذه هي كيفاش نريبريزونتي اون فونكسيون en utilisant les portes NAND ولا les portes NOR. Bien sûr, les portes NAND ou NOR, une petite révision عليها, ce sont des portes universelles, des portes universelles. معناتها une seule fonction, quelle que soit l'écriture تاعها, on peut utiliser un seul port باش نريبريزونتي. راكم ترماركو هنايا باسكو كون نبغي نستعمل غير اي وحده ولا الاو وحده امبوسيبل داكور امبوسيبل. بصح باش نستعمل غير ناند وحده النجم ولا النور وحده النجم داكور. معناتها غير بكابورت واحد تبريزونتي فونكسيون كومبليت. فوالا دونك كانت هذه هي لا ديرنيير ايتاب باردون لا ديرنيير بارتي من السيجي تاعنا. فوالا دونك كان هذا هو لا سوليسيون كومبليت تاع ليكزامان تاع لاني 2019 بيان سور تاع لو ستركتور ماشين 1 لو بروميير سيمستر. بيان سور هاد لي فيديو تلقاوهم ان شاء الله في اليوتيوب داكور. ولا سوليسيون هذه غادي نصورها ونحطها لكم في السيت. معناتها اللي ما عندهاش ما ينجمش يطلع فيديو ينجم يطلع دي فوتو يشوف لي سوليسيون داكور. بيان سور توجور لا باج تاع الفيسبوك الجروب ستركتور ماشين توجور il est disponible. خاصكم دي كاستيون ولا دي رومارك ولا دي سوجيستيون كونتاكتونا ونريبوندي لكم ان شاء الله. دونك من لي زوتر سوجي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.